السلام عليكم ومرحبا بكم كامل معايا في فيديو جديد. نتمنى هذا الفيديو تلقاكم كامل بخير وعلى خير، تلقاكم مهنيين ان شاء الله. اليوم رجعت لكم بوصفه واللي هي عباره على تيزانه وعندها فوائد بزاف. هذه التيزانه تنحي القلق، تنحي الاكتئاب، تريح الاعصاب، تساعد خاصه على النوم اللي ما يرقدوش بزاف، وتنحي الام المفاصل. هذه التيزانه عندها وقت محدد باش نشربوها، وهي في الليل. من الاحسن نشربوها في الليل كما قلت لكم باسكو تساعد بزاف على النوم. اذا نحتاجو المكون الرئيسي واللي هي زهرة البابونج. إذا نعرفوها بلي تساعد ومفيدة بزاف للنوم. كاين اللي يبيعوها هكذا ملحية، وكاين اللي يبيعوها على عبارة على زهرة البابونج، نعرفوهم كامل. إذا عندنا تيزانة تاع الويزة، تانيك ورقات تاع النعناع، عندي الزنجبيل. أنا عندي هذا الزنجبيل واللي عنده الأخضر يكون أحسن. عندي مغرف ونص هنا تاع الزعتر. إذا الزعتر ما نكتروش بزاف. واول خطوه نقوم بها هي نغلو حوالي لتر تاع الماء. كي نشوفو غلا هنا نفوت نغسل الزعتر ونخليه يقطر مليح من هذاك الماء. اذا حبيتو ما تضيفوهش الزعتر يبقى لكم الاختيار، مي انا نفضل نديرو مع التيزانه. كما نعرفوا الوباء اللي رانا فيه، وتانيك هو مليح بزاف للاغريب، للزكام، للسعال، فيه فوائد عظيمه. وهنا كي يغلي الماء ولازم نخلوه يغلي مليح، نبداو نضيفو في التيزانه تاوعنا. هنا عندي زهره البابونج، ضفت التيزانة تاع الويزة، نضيفوهم كامل، الزنجبيل وتانيك النعناع. واذا حبيتو تضيفوا قرفة عود تقدروا تضيفوها، تمد بنة بزاف مليحة. نجيبو الزعتر بعد ما قطر مليح ونحطوه هنا. الزعتر كما قلت لكم ما تكتروش بزاف، نضيفوه برك على الوباء اللي رانا فيه. اذا نغطي الكسرونة تاعي ونخليها تتفاعل لمدة 10 دقائق. والتيزانة باش تكون ناجحة وتحافظ على الفوائد تاوعها ما نغلوهاش، نخلو الماء حتى يلحق درجة الغليان ونضيفو التيزانات اللي نحبوهم. وهنا بعد مرور حوالي 10 دقائق شوفوا التيزانة طلقت كامل الفوائد تاوعها وتبدل اللون تاع هذاك الماء. وهنا اي حاجة ما كانش عندكم في الدار تقدروا تستغنوا عليها. زعما اذا كانت ماشي متواجدة عندكم زهرة البابونج تقدروا ما ديروهاش وتضيفوا التيزانات الاخرين اللي ذكرتهم. الواحد كما قلت لكم دائما ما يتقيدش بالفيديو. وفي الاخير كي نكونو حنشربوها لازم نصفوا التيزانه تاعنا. وهنا انا درت لها عسل الحر، كما تقدروا ديروا لها دبس تمر يعني باش تكون اكثر صحيه، ولا تقدروا تانيك تشربوها بلا سكر. يعني صراحه انا منين درت نشرب تيزانات بلا سكر ويعجبوني وتجي بزاف بنينه. نعرفوا البنه تاع سورتو التيزانه تاع الويزه تجي بزاف بنينه، وتانيك التيزانه تاع النعناع. اذا هذه هي الوصفه تاع النهار تاع اليوم، هي وصفه بسيطه ومن وصفات مجربه وما اعتمدتها بزاف خاصة في فصل الشتاء، وراني حبيتكم كامل تجربوها وترجعوا لي في التعليقات، راني ذكرت لكم كامل الفوائد تاعها. اذا هذه هي وصفتنا تاع النهار تاع اليوم. نتمنى الوصفه تاع اليوم تكون عجبتكم. ما بقى لي غنقول لكم تهلاو بزاف في روحكم، الى فيديو اخر ان شاء الله. سلام الله عليكم.